بسرعة. يلا يا حسين. احنا كنا واقفين عند الجينا كلاسيفيكيشن واتسالت يا دكتور يلا يا جماعه هو مش العيان ده مايل وده انترميتنت، الانترميتنت ده بيجيله يلا هو جايز بعد لسه ولا في حاجات تانية بتدور. يلا يا ابني اقعد يا ابني. ايه يا جماعه؟ اللون مقلق شويه. اهو لسه قايل ده سواق، انا بقول سواق لسه قايل نفس الكلمه. مره واحد يقول سواق سواق ريحه شكل كده اشياء اكسبايرد والله. فاكر هو عايز زي 10 بس اكسبايرد بجد. غالبا النموذج كله اكسبايرد. وفيكم بالسواق كده ابراهيم يقول لي يا دكتور معقوله تاخد عيان درمتنت عنده اقل من اتاك في الاسبوع وعنده بالليل اقل من 2 اتاكس في الشهر تعالجه وبعد ما تعالجه ما شاء الله يبقى بقى بيجي له 2 اتاكس في الاسبوع؟ مش بقى بيجي له لو كان بيجي له بس كده يبقى اقل من او يساوي. يعني معقوله هتاخد حد بيجي له اقل من اتاك في الاسبوع يعني كل اسبوع بيجي له اتاك تقوم تخليه يجي له 2 اتاكس بالويك كده يبقى انت خليته ما شاء الله كنترول؟ ده مش هيتعالج. احنا قلنا ده ما بيتعالجش ولا ده بنعالجه، ده لما يجي له اتاك ياخد برونكو دايليتور وخلاص. لكن انا بتكلم على علاج مستمر للازمه. مين اللي بياخدوا علاج مستمر دايما؟ المايلد ريزيستنت ممكن، المودريت ريزيستنت اكيد، والسيفير ريزيستنت. هم دول اللي انا عايز اشوف انا عملت لهم كنترول ولا لا. دول اللي انا غالبا بضطر ان انا احكم على نفسي كل شويه واشوف انا عملت لهم كنترول ولا لا. واضح؟ عشان بس ما حدش يقول لي انت اخدت عين كويس عملت له كنترول خليته اسوء، لا. عامه تعالوا بينا نشوف الانفستيجيشن ازاي. دول انفستيجيشن في البلاد بنعملهم، بنشوف الاي جي اي ليفل، والاي جي اي ليفل بيعرف كل انواع الازمه. بس ازاي؟ هنكتب بعد اذنكم جنبها كده في الاكسترنسيف بس. والايزينوفيلز برضه يا جماعه مش بتعرف كل انواع الازمه. بعض الاطفال يبقى عندهم ايزينوفيلز عاليه في البلاد وبعضهم لا. انا بدور على انواع الحاجات اللي بتعمل حساسيه بطريقتين. بعض الناس بقى عندها حساسيه من البولنز ومن حبوب لقاح كتير، انواع كتير، ومن الموز ومن الفراوله وبصراحه بتبقى الاتاكس سيفير جدا.
فيجي الطفل وباباه يقول لي لو سمحت قول لي الولد ده ممنوع ياكل ايه بالظبط. بنبعت نجيب كيت كبيره جدا وبنهربش على ايديه وبنحط عليها نقطه موز مع نقطه، طبعا مش موز يعني خلاصه من الموز والفراوله والبولنز و على جلده. لو بعد ربع ساعه، ليه ربع ساعه؟ لان ده طيب 1 هايبر سنسيتيفيتي رياكشن، لقيت فيه منطقه حمراء بوزيتيف اليفيتد وريد واتشي، يبقى الولد ده عنده الرجي من الحكايه دي. في بعض الحاجات يا جماعه كنا بنعملها زمان بطريقه ثانيه اسمها برونكيال تشالنج تيست، مش سكين الرجي تيست. يعني ايه برونكيال تشالنج تيست؟ يعني اجيب له انهاليشن بالحاجه اللي بتجيب له حساسيه. والكلام ده سخيف قوي لانه لازم يتعمل في مستشفى وجنب اي سي يو، وابقى محضر للطفل ادرينالين وبرونكو دايليتور. طب وليه الافتراء ده؟ خلاص هو الاب هيقول لي والله لما اتعرض لكذا تعب وخلاص. يبقى في تو تيست، برونكيال تشالنج تيست كنا بنعمله زمان، اللي لسه بنعمله دلوقتي بصراحه هو السكين الرجي تيست. في تو انفستيجيشن اجريسيف جدا، اكس راي. دي حاجه عمري ما هعملها لاي طفل عنده حساسيه الا اذا كنت متاكد ومشاكك في الدايجنوز. يعني طفل جاي لي بسيفير ويزز وشكيت انه دخل في برونكيال ازمه وقلبت بنيوموثوركس. هي البرونكيال ازمه ممكن تجيب نيوموثوركس؟ لو الفي لايفر قاعد بتتملي هواء، طب ممكن تفرقع وممكن تعمل نيوموثوركس. اذا انت بنعمل اكس راي في حالتين، لو انا مش متاكد من الدايجنوز او خايف من الكومبليكيشن، واشهر كومبليكيشن هي النيوموثوركس. ايه اهم تحليل على الاطلاق في البرونكيال ازمه يا جماعه بصراحه؟ اللي هو التحليل ده. شايفين الجهاز ده؟ حد عارف الجهاز ده او شافه قبل كده؟ ده جهاز مشهور جدا اللي اسمه سبايرومتر. السبايرومتر ده انا بديه للطفل يمسكه وينفخ فيه كده واطلع رقمين مهمين جدا، فورس اكسبيراتوري فوليوم وبيك اكسبيراتوري فلو ريت. الفورس اكسبيراتوري فوليوم ان ذا فيرست سكند هيقل ولا يزيد؟ طب وسرعه الهواء هتقل ولا تزيد؟ يبقى سرعه الهواء هتقل، الرقمين بيقلوا، وكميه الهواء اللي بتخرج في الثانيه الاولى تقل. الالعاب اخرى كميه الهواء اللي بتخرج في الثانيه الرابعه. انا كشخص طبيعي بخرج الهواء في الثانيه الاولى والثانيه بالكتير، لكن الطفل البرونكيال الازمه بيخرج هواء قليل في الاولى والثانيه والثالثه والرابعه وفي ساعات لغايه السابعه. يعني بس ده سؤال يعني تشغيل مخ. بسرعه كده يا جماعه عايز اروح حته مهمه جدا وهي التريتمنت. سامحوني ده اشهر سؤال بيجي في الامتحان. لو قلنا البرونكيال الازمه سوبر ايه، من ساعه ما نزل المنهج الجديد السؤال بتاع المانجمنت البرونكيال الازمه جه مرتين. هتكتبوا زي ما انا بقول بالظبط. اولا تذكر اسماء الادويه اللي بتستعمل في الريليف. هو علاج البرونكيال الازمه انتوا خدتوه سنه ثالثه، ريليف وكنترول. ما معنى ريليف؟ يونت اتاك عايز اخف، وكنترول ان بتوين ذا اتاك مش عايز يجي لي اتاك تاني. يبقى انا عندي عنوانين، ريليف وكنترول. هاو تو ريليف؟ ما عنديش يا جماعه في حياتي غير دراعين اتنين بس، وزي ما عندناش غير دراعين دكاتره الحساسيه ما عندهمش الا علاجين، يا كورتيزون يا برونكو دايليتور، يا ستيرويد يا برونكو دايليتور. ايه ميزه الاستيرويد عن البرونكو دايليتور؟ يمنع البرونكو دايليتور بيريلاكس المصل بس، لكن الكورتيزون بيريلاكس المصل وبيقلل الانفلاميشن وبيقلل السكريشن. ما انتوا فاكرين البرونكو سبازم كان 3 حاجات، سبازم وايديما وسكريشن في اليومن. الكورتيزون ميزته ان بيوقف ال3 حاجات دول، لكن البرونكو دايليتوس جاست دايليت البرونكاي فقط لا غير. عشان كده احيانا نلجا للبرونكو دايليتوس واحيانا نفشل فنلجا لمين؟ للكورتيزون. مين فيهم نختاره الاول اللي ملوش اثار جانبيه اللي هو البرونكو دايليتوس؟ احفظوا معايا البرونكو دايليتوس اللي نختارهم يا بيتا اجونست. وايه يعني ايه صابه دي؟ شرطه طب ممكن نحفظ الاسماء ونصلح الكلام اللي عندنا. الصابه سالبيتامول تربيتالين فينوتيرول. زود. هو مكتوب طبعا اللون. ما انا بقول اهو صلح وزود. معلش اللي كتب ورايا كان ضايع شويه في الحته دي. الصابه يعني شورت اكتنج. حد عارف يعني ايه شورت اكتنج؟ يعني يشتغلوا 4 ساعات، بعد ربع ساعه يشتغلوا ويقعد شغلهم 4 ساعات. مين هم الصابه؟ سالبيتامول تربيتالين فينوتيرول. حد سمع بالالبتيرول؟ هو السلبيتامول. ممتاز، تسلم يا ابني. الالبتيرول هو الاسم الامريكي للسلبيتامول عشان محدش يتوه، ما تكتبوش. بس خليك عارف ان السلبيتامول اسمه ان يو اس اي البتيرول.
والاسم ده احنا كنا كاتبينه لان الدكتور الجريني من الدوله من السياسه يعني او من اللي اتعلموا في امريكا، فكل كتابته كده بيكتب الطب على النظام الامريكي، فكاتب دايما في كتاب الامرجنسي ايه؟ البوتيرول. كان كاتبه في ايه؟ في درس الانافيلاكسيس. مين فاكر الانافيلاكسيس؟ ايه ادرينالين، ايه البوتيرول، انتي انفلاماتوري كورتيزون، انتي هيستامينيك. ولا حد فاكر حاجه؟ الصابه ممكن يستعملوا في الريليف، وممكن كمان استعمل اللابا. ايه اللابا دي؟ اللونج اكتنج. اللونج اكتنج يا جماعه اثنين، فورموتيرول وسالميتيرول. صلحوا معلش. هو اللونج اكتنج ممكن يريليف برضه؟ ده الكنترول. اللونج اكتنج يبدا شغله بعد ساعه. ركز معايا بس، امشي ورايا بالحرف. اللونج اكتنج ده بيبدا بعد ساعه ويكمل شغله لغايه 12 ساعه. مين هم؟ الفورموتيرول والسالميتيرول. في حاجه ثالثه بتوسع البرونكال، قال لك ممكن نقفل البارا سمباثيك عن طريق انتي كوليرجيك، وممكن نعمل حاجه اسمها دايركت برونكو دايليتيشن دون الحاجه الى العمل على السمباثيك ولا البارا سمباثيك عن طريق الايه؟ المينوفيلينز او الزانسينز. يا جماعه احنا الخليه بتاعتنا عشان تاخد استجابه ريلاكسيشن فيها ريسبتور سمباثيك او تقفل البارا سمباثيك او تدخل جوه الخليه تاكتيفيت الخليه مباشره عن طريق المينوفيلين. يبقى عندي 3 طرق لتوسيع الشعب، يا اما بيتا اجونست، يا اما اقفل البارا سمباثيك، يا اما اشتغل دايركتلي على الخلايا عن طريق الزنسينز. حد عارف الزنسينز دي في ايه؟ في اكلنا وشربنا وحياتنا؟ كتير كافيين. الشاي. اعلى حاجه على الاطلاق فيها زنسينز الشاي، فيري افكتيف في علاج الازمه. دكتور انت قلت لنا نعالج ازاي؟ يا ابني انا لسه بقول اسماء ادويه. يا ابني انا بقول لك بس احفظ دول. لكن عايزين بقى نعالج. هنعالج ازاي؟ حضرتك هتختار حسب الاتاك اوف ازمه، هي مايلد الاتاك دلوقتي، هي مايلد ولا سيفير ولا لايف ثريتنينج. بص في الصفحه اللي فاتت على اول جدول. هو الدكتور مش كان في دواء اللي هو بيقفل نصبر بس. الريسبتور نصبر ما انا ما خلصتش الباس. شفتوا اول صفحه الولد ده جاي لي تعبان، مين يقول لي جاي لي ايه؟ يا مايلد يا مودريت يا سيفير لايف ثريتنينج. المايلد يا جماعه هتختار له جاست 1 or 2 اوف ذيس، يعني اختار له يا بيتا اجونست، يا بيتا اجونست مع انتي كولينرجيك، يا اما بيتا اجونست مع انتي كولينرجيك او انتي كولينرجيك مع زنسين. اختار واحد او 2 من دول. وطبعا انا بفضل دايما اكون اخترت حاجه من الشورت اكتنج اللي هي السار، وتختار معاهم بقى انتي كولينرجيك او تختار معاهم زنسين. ده لو مايلد اتاك. طب لو مودريت؟ لو مودريت هعمل نفس الكلام ده وادي عليهم ستيرويد. هعمل نفس الكلام ده، هختار 1 or 2 اوف ذا بيتا اجونست وقال عليهم ستيرويد. يمكن دي مش باينه قوي. واحد عنده مودريت اتاك يعني جاي لي كويزس وبريسبيراتوري ستريس جريد 1 and 2، بديله دول في المستشفى عندي واروحه يكمل عليهم في البيت فور 3 days. دي مش مكتوبه عند حضرتك، مكتوب في المودريت اد اورال ستيرويد يكتب فور 3 days لمده 3 ايام. ارجع للصفحه اللي فاتت. اسوأ درس على الاطلاق. مين يقول لي العمود الثالث مكتوب فيه ايه في اول الصفحه؟ لايف ثريتنينج. ده بيموت ولا بيعيش؟ هل ده ينفع يمانج الدول؟ انا اسف. اللايف ثريتنينج ده يروح المستشفى، ويروح المستشفى عشان يعمل ايه؟ عشان هو في المستشفى عنده سيفير ستريس فياخد اكسجين واي في فلويد. دي الاسطمبه بتاعتنا حبايبي. دي الاسطمبه بتاعتنا فاكرينها؟ اي انسان كريتيكالي رايح المستشفى ياخد اي في فلويدز واكسجين. مين يقول لي احنا عندنا كام حاجه لعلاج البرونكيال ازمه؟ 2 كورتيزون وبرونكو دايليتور. ممكن تدوا لي اقوى كورتيزون او اسرع اي بي هايدرو كورتيزون. اي بي لا انا رايح مستشفى بموت. اي بي هايدرو كورتيزون. ومين يدي لي احسن طريقه للبرونكو دايليتور؟ نيبولايزر. هستعمل البرونكو دايليتور في صوره نيبولايزر كل ساعه لساعتين. ده خطر جدا في البيت. انتوا عارفين برونكو دايليتور كل ساعه ساعتين يعمل سيفير تاكي وسيفير تريموس، ففي البيت دي كارثه. لكن في المستشفى ممكن. وهستعمل معايا يا دكتور هايدرو كورتيزون. ده بيشتغل بعد 10 دقائق وده بيشتغل بعد 10 دقائق وهكرره كل ساعه ساعتين. ما هو نفس السلايد اللي فاتت. ما السلايد اللي فاتت كانت برونكو دايليتور بس بتوع البيت واورال كورتيزون للبيت لمده 3 ايام. لما الطفل احتاج يروح المستشفى في السرير برضه كل الحكايه حطيت الاسطمبه بتاعتي اي في فلويد واكسجين
وبرضه حطيت برونكو دايليتور بس نيبولايزر، وبرضه حطيت كورتيزون بس اي في. اذا هي نفس الدرعين اللي ما عنديش غيرهم. علاج الاتاكس اوف ازمه ما فيش فيهم غير برونكو دايليتور وكورتيزون. النيبولايزرز يا جماعه بتوصل بسهوله جدا للالفيولاي لانها بتخلي الهواء البخار بتاعه صغير جدا فيوصل البرونكو دايليتور للبرونكاي ويخلي الاثار الجانبيه في الجسم قليله. غير ان انا اخده اورال، غير ان انا اخده سبوزيتور، غير ان انا اخده اورال او ان انا اخده ايفن حتى بارنتر. لكن لما بيوصل لللنج بيبقى المينيمال افكت على الهارت، يعني الهارت ريت ما بيبقاش سيفير تاكيكارديا. اجهزه النيبولايزر الحديثه شكلها فيري سمبل واتراكتيف جدا للاطفال، لكن احنا الحمد لله ما عندناش الحاجات دي خالص. بالمناسبه هو الطفل بتاعي لو انا ربنا كرمني واديته اي في كورتيزون ونيبولايزر لازم يخف. انا شفت اطفال يا جماعه بتموت جوه الاي سي يو برونكيال ازمه، بيموتوا. عارفين بيحصل لهم ايه؟ بيفضل عندهم ريتنشن لغايه ما يجي له نيوموثوركس ونركب له تشيست تيوب لان الهواء بيدخل وما يخرجش يدخل وما يخرجش. فتوقع الاطفال دي تتحط على جهاز ايه؟ ميكانيكال فنتيليشن، ونحطهم نديلهم دواء في الوريد اسمه انترافينوس امينوفيلين، يمشوا على دريب اوف امينوفيلين ويتحطوا على ميكانيكال فنتيليشن ويتحط لهم بالس اوكسيمتر بصوره مستمره. نقول تاني العلاج في المستشفى اي في فلويد سواء اوكسجين، الدراعين بتوعي اللي هم ايه وايه؟ كورتيزون وبرونكو دايليتور. مين يقول البرونكو دايليتور يتاخد ازاي؟ نيبولايزر كل قد ايه؟ ساعه ساعتين. والكورتيزون هيتاخد ازاي؟ هيدروكورتيزون. ممكن الطفل ده حياته تروح مني هيجي له نيوموثوركس، ادخله فين؟ الانتنسيف كير، احطه على ميكانيكال ايه؟ فنتيليشن، وخايف يكون عنده نيوموثوركس اعمل له اكس راي واعمل له ارتيريال بلاد جازز واعمل له بالس اوكسيمتر ومشيه على مينوفيلين دريب. وفي طفل مات في الاي سي يو برونكيال ازمه ومعروف انه برونكيال ازمه وعملنا له كده ومات. يعني it may be fatal او اتصور ان البرونكيال ازمه دي لازم الانسان يعيش عشان هي جاست ازمه. هو ازاي انا بعرف ان الولد جاله بيديتوريت بسرعه جدا، الدستريس شديد جدا جدا جدا، الجنب كامل من الصدر واقف ما عادش بيتحرك خالص، يعني ما عادش فيه اكسبانشن، تحس ان في جنب عالي كده بس مش بيتحرك خالص. لما تيجي ان شاء الله في الامتياز اعلمك الكلام ده شويه. انا خلصت علاج الازمه، كانت مايلد اتاك. مين يقول لي كنا بنعالجها بايه؟ 1 اور 2 برونكو دايليتور، 1 اور 2 برونكو دايليتور. يفضل يكون فيهم صابه، يفضل يكون فيهم صابه. طب لو بقت مودريت اتاك بدخل ايه؟ كورتيزون. طب لو بقت سيفير بروح فين؟ المستشفى. في المستشفى بحط ايه؟ اي في فلويدز واكسجين، واحط برضه ايه؟ هيدروكورتيزون مع نيبولايزر فيه برونكو دايليتور. لو العيان فشل يتحط على ميكانيكال فنتيليشن وياخد امينوفيلين ويدخل الانتنسيف كير. لكن بعد ما الولد بيخف من الاتاك دي الام بتقول لي هو انا همشي على علاج مستمر ولا لا؟ اقول لها احنا احتمال نحتاج نمشي على علاج مستمر، نمشي عليه طول العمر. تقول لي اقول لها عشان نقلل الاتاكس اللي جايه، لان كل اتاك ممكن تكون لايف ثريتنينج. اختياري للعلاج يعتمد على الجينا كلاسيفيكيشن. مين يفكرني بالجينا كلاسيفيكيشن؟ يا انترميتنت يا مايلد يا مودريت يا سيفير بيرسيستنت. ممتاز جدا. هقول لها بص احنا هنستعمل حاجات كتير قوي. انتوا عارفين اللابا بس مش عارفين لارا. هو اسماء بنات كلها جينا ولابا ولارا ايه لارا دي؟ دي ليكوترين ريسبتور انتاجونست. واللابا دي انتوا عارفينها اللي هي اللونج اكتنج بيتا اجونست. والكورتيزون والماست سيل ستابيلايزر والاميونو سبريسيف. دي اختياراتنا كلها. على فكره بالمناسبه الاطفال صعب جدا يستعملوا البخاخات، فلما بنديهم البخاخه اسمها ميتر دوز انهيلر. معلش هعلمكم اسماء الاول. البخاخه اسمها ميتر دوز انهيلر. حد يفسر الاسم؟ يعني هي انهيلر الدوسه فيها بتدي جرعه محسوبه بالملي، مهما دوست عليها دوسه مختلفه تطلع لك دوز ثابته، فسموها ميتر دوز يعني جرعتها محسوبه. ده اسمه سبيسر. حد عارف ليه؟ لان البخاخه تستدعي دقه في الاستعمال، ان انا ادوس عليها وانا بعمل انهيليشن. الطفل ما يعرفش يعمل كده، فبقوم مركب البخاخه دي في السبيسر وادوس، والطفل يشم السبيسر ده براحته على نفس على 2 على 3 على 4، تقوم الدوز تدخل الى صفر. الموضوع ده صعب شويه، عشان كده احنا بنستعمل دلوقتي حاجه اسمها دراي باودر انهيلر. كبسوله فيها بودره احطها وادوس عليها تفرقع تطلع البخار يدخل صدري. ما بيبقاش بخار، بيبقى بودره ناشفه بس فيري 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 ايفابرايزر، بتتبخر وتطير زيها زي البخار.
يبقى انا عندي كام طريقه للاستعمال؟ يا بخاخه فيها فلويد، يا اما كبسولات فيها باودر تستنشق، دي اسمها دراي باودر انهيلر الكلام، ودي اسمها ميتر دوز انهيلر، وده اسمه سبيشال. دي تسميات، انا لسه بعلمكم تسميات. في حاجه اسمها دوز اوف انهيلد كورتيكوستيرويد، دوز جرعه من الانهيلد كورتيكوستيرويد. ايه ده؟ هو في حاجه اسمها انهيلد كورتيكوستيرويد؟ في انهيلد كورتيكوستيرويد؟ في اخر صفحه 70 عندك في كورتيكوستيرويد بتستنشق زي مين؟ زي البيتا ميثازون والباديزونايد والفلوتيكازون. احفظ الثلاث اسماء دول حفظ. في كورتيزون يستنشق يشتغل لوكالي مين هو؟ بيكلوميثازون وفلوتيكازون وباديزونايد. ده بيستعمل فين ده؟ في البريفنشن، يعني فيما يسمى الكنترول. يبقى عرفنا اسماء الكورتيزون ماشي، وعرفنا التسميات. في حاجه اسمها ايه؟ قولوا كده معايا معلش. انا بتعامل مع دوز اوف انهيلد كورتيزون. الدوز اوف انهيلد كورتيزون ليها 3 جرعات، يا لو يا مودريت يا هاي دوز، يا لو يا ميديوم او مودريت يا هاي دوز اوف انهيلد كورتيكوستيرويد. ايه القرف ده؟ ده انتوا لسه هتشوفوا. انا عندي في حاجه اسمها انترميتنت، مايلد بيرزيستنت، مودريت بيرزيستنت، سيفير بيرزيستنت. قولوا معايا تاني. مش هشرح، ما تقولوا كلكم. والله لو قعدت 100 سنه جنب الصفحه دي ما هتفهموا. كله يقول معايا. انا عندي ايه؟ انترميتنت، مايلد بيرزيستنت، مودريت بيرزيستنت، سيفير بيرزيستنت. الانترميتنت الجينا قالوا ملهاش علاج، ما تديش اي دواء بين الاتاك والاتاك، لما يبقى يجي له اتاك يبقى اديله علاج. لكن لو بقى مايلد بيرزيستنت مشيه طول الوقت على لو دوز اوف انهيلد كورتيكوستيرويد يستنشقه. ولو مش عاجبك الكورتيزون مشيه على ليكوترين ريسبتور انتاجونست. ايه الليكوترين ريسبتور انتاجونست ده؟ اللي هو المونتوكال، اللي هو السنجولار، اللي هو انتي ليكوترين، اللي هو بيمنع الريليز اوف ليكوترين او يمنع الريسبتورز بتوع الليكوترين ان هم يستجيبوا. ولو مش عاجبك ده يبقى حضرتك استعمل ده. لو مش عاجبك ليكوترين ريسبتور انتاجونست اللي اسمه في السوق سنجولار، استعمل لو دوز اوف كورتيزون. بخير الاهل، اختيار رقم 1، اختيار رقم 2. يلا اللي بعد كده. لو مودريت بيرزيستنت حضرتك تاخد جرعه اعلى تبقى اسمها مودريت دوز اوف انهيلد كورتيكوستيرويد، بدل ما كانت لو بقت مودريت. لو خايف من الكورتيزون الكتير ادي لو دوز اوف انهيلد كورتيكوستيرويد وزود عليها لابا، او ادي لو دوز اوف انهيلد كورتيكوستيرويد وزود عليها لابا. خليك معايا هنا، سيب الكتاب. لكن لو انت عندك مودريت سيفير بيرزيستنت لازم تدي هاي دوز اوف انهيلد كورتيكوستيرويد ومعاهم لابا اجباري. ده ثابت اجباري. وتضيف عليهم لو الدنيا مش كنترولد ليكوترين ريسبتور انتاجونست، وتضيف عليهم لو الدنيا مش كنترولد سيرفولين، ثم اخيرا تضيف عليهم اورال كورتيزون لو الدنيا مش كنترولد. اللي هيذاكر من اي كتاب في العالم استحاله يحفظ. هي السلايد دي الوحيده الامل ليكم في الحياه انك تحفظ. هتقولوا معايا تاني وبعدين هنصور. احنا عندنا ايه؟ كام درجه؟ انترميتنت، مايلد بيرزيستنت، سيفير بيرزيستنت. في علاج للانترميتنت؟ عشان انتوا فاكرين الخط الاولاني فضل نضيف وفاضي. طيب امال الانترميتنت المايلد لو دوز دي كورتيكوستيرويد. امال المودريت تبقى مودريت دوز صح. امال السيفير تبقى هاي دوز. خلاص احنا عرفنا هنحط هنا ايه. طب انا مش عاجبني ده استعمل ايه؟ لارا ليكوترين ريسبتور. مش لارا يعني اوعى تضيعوا انا احطه ايه؟ واوعى حد يكتب حروف. انا كاتبها كده لكن في الامتحان هتكتب حروف خالص. ما حدش يكتب لي لادك، مفيش لادك دي خالص، ده انا اللي عاملها. يعني الابريفيشن اللي في المربع دي حضرتك دي عشان نحفظ. خليك معايا. يبقى لو دوز اوف انهيلد كورتيكوستيرويد مش عاجبك يبقى ليكوترين ريسبتور انتاجونست. لكن لو مودريت يبقى اديني ميديوم دوز اوف انهيلد كورتيكوستيرويد. لو خايف من الجرعه العاليه خليها لو دوز وزود عليهم لابا، او لو دوز وزود عليهم لابا. في السيفير حط كل حاجه. هتحط مين؟ هاي دوز وتحط معاهم كمان اللابا، بقت اجباري. وبعدين حضرتك بلس اور ماينس لارا، بلس اور ماينس سايكل، بلس اور ماينس اورال ستيرويد. يلا صور. ارض العذاب. ارض العذاب. في كتاب الاسم التيبل دي مشروحه في صفحه ونص،
وصعب جدا تكمل قرايه، وغالبا بيجي لك نوزيا وفومتنج في نص الصفحه. لا لا والنبي لا تكتب دي ولا لو دوز الهيد كورتيكوستيرويد وميديم دوز مش انترناشونال بتوعنا. لا موصفه دول معروفين في الدنيا كلها، والا ايه دول مع الدنيا كلها. اسمعوا بقى اللي جايه دي. انا عملت الكلام ده صح؟ كل 6 شهور، كل شهر الى 6 شهور يعني يجي لي الطفل، اقعد اخد منه هيستوري. اصحى اصحى يجي لي الطفل، اخد منه هيستوري. نوصل بس. ايوه اهي. وشوف هو فين هنا. هو كنترول ولا بارشل كنترول ولا ان كنترول. اسمع واعمل له كلاسيفيكيشن من جديد. اشوف هو انترميتنت ولا مايلد ولا مودريت ولا سيفير، وابدا علاج من اول وجديد حسب هو واقف فين. كل شهر الى 6 شهور ري كلاسيفاي يور تشايلد. شوف هو مايلد بيرزيستنت ولا مودريت بيرزيستنت ولا سيفير بيرزيستنت، وقرر تديله علاج ايه. كله يبص معايا هنا. مين يقول لي يا جماعه الانترميتنت بياخد ايه؟ ما بياخدش حاجه. مين يقول لي المايلد بيرزيستنت دوز او لا؟ مين يقول لي المودريت بيرزيستنت؟ مودريت دوز او ميديم دوز او لو دوز مع لابا او لو دوز مع مين يقول لي سيفير؟ هاي دوز مع لابا، وممكن اضيف سايكليك وممكن اضيف لا وممكن اضيف اورال ستيرويد. ما شاء الله الله اكبر. الله اكبر عليك. ايه الحلاوه دي؟ يبقى انا كل شهر الى 6 شهور هرجع عليه كلاسيفاي واشوف انا محتاج اخد خطوه لفوق ستيب اب اور ستيب داون. تسلموا لي. لو قعدتوا 100 سنه تحفظوا رسمه تخلص الليله كلها. اللي ما صورش تاني يا جماعه بليز، دي هتوفر عليك على الاقل 6 ساعات. حسب الكلام والتقارير وحسب الحاله ايه. يعني انا ممكن لو حد عنده 10 سنين كده معايا اقول له ما تجيش كل شهر، انت استشفي على وضع مرتاح 6 شهور، لكن مش لسه في الاول عشان كده هي شهر 6 شهور. من شهر دي الحاله لسه اول ما سنه او ثالث سنه يجي كده شهر. عم بقى ماشي طول عمره وبقى راجل كبير ومتجوز وكده، واقول له تعالى لي كل شهر نتابع الحساسيه فين كل بيجي يقعد معايا واقعد اشوف الانجليزي اتاك عامل ازاي. دراي باودر انهيلر ايه؟ دراي باودر انهيلر بيتقال عليها بالعربي بيسموها ايه؟ ثانية واحدة والله سؤال يا جماعة. سؤال انا طبعا مش عارف. الدراي باودر انهيلر بتتسمى ايه بالعربي؟ بخاخ. لا ليها اسم بالعربي ولا لا؟ ما اعرفش. الديسك ده يا جماعة بقى في ديسك كده فيه كبسولات تدوس عليها يتفرقع وتطلع بخار. اللي انا وريتها لكم صورتها دي. سألت سؤال دلوقتي اسمها ايه بالعربي؟ انا ما اعرفش بصراحة. هي اسمها بنتلين. انا كنت بصور اسمها قرص بس. هو اساسا الديسك دوت انا عرفت ان هو اساسا بيبقى عباره عن كبسوله دي. في نوع جواه الكبسولات بيعملها زي جوه كده. انا بس الفرق كان انا ما اعرفش بالعربي اسمها ايه بس خلاص. يلا يا جماعه سؤال كلاس بي كوزز اوف كاف. كاف از ذا موست كومن. يلا كوزز اوف كاف. خلاص. الكف هو اشهر عرض بيحصل في الاطفال الريسبيراتوري. اسباب الكف لما تكلمك في التليفون تقول لك ابني بيكح، قول لها بقاله قد ايه بيكح يا داليا؟ بقاله قد ايه بيكح؟ لو قالت لي بقاله 3 ايام بيكح غير بقاله اسبوعين 3 بيكح. بالتالي لو طفل بيكح بقاله شهرين تفكروا في ايه؟ حاجات مش في التي بي. اي طفل كده في الشارع بيكح بقاله شهرين يبقى تي بي. ما جايز يكون برونكيال ازمه، ما جايز يكون عنده ألرجي بيكح على طول. اقصد اقول ان اول سؤال بقاله قد ايه بيكح. طب ثانيه واحده اعتبروا نفسكم دكاتره. بيكح بقاله يومين 3 وبكلمكم في التليفون. ابني بيكح بقاله يومين 3 مع رشح معانا هجان ولا لا؟ ابراهيم هيبقى دكتور. ليه؟ لانه معانا هجان. هتقول ايه يا ابراهيم لو قلت لك معانا هجان؟
هتقولي بسرعه صح، تعالى العياده فورا. لكن لو فرضنا ان الطفل ده لا ما بينهكش، هيكون اول ريسبيراتوري هيطلع ايه يعني؟ بوست نيزل ديسشارج مع رشح، اوتايتس ميديا وعامله ايريتيشن وبيكح، لارنجايتس، تراكيايتس، لكن برونكيولايتس هينهك، اتاك اوف برونكيال ازمه هينهك، نيومونيا هينهك. اذا كان اهم حاجه نقول في حاجات من غير ديستريس وفي حاجات دايما معاها ديستريس. عشان كده التقسيمه دي تقسيمه للدكاتره، مش تقسيمه عشان تحفظوا ونعذبوا. acute attack of cough either without distress زي bronchitis, laryngitis, sinusitis، اكتب حتى even attack of rhinitis، اكتب حتى الراينايتس بتعمل كف، او برونكيولايتس وازمه ونيومونيا، دول معاهم ديستريس، دول يستدعوا من فورا اجري بسرعه واخد ابني للدكتور عشان يقرر النيومونيا عايزه مستشفى، الازمه ساعات تحتاج مستشفى، والبرونكيولايتس ممكن تحتاج حتى فنتليتر. لكن لو ام بتكلمني وبتقول يا دكتور انا ابني بقاله 3 شهور بيكح، ده بقى كرونيك كف، خلاص يا ريت نركز مع بعض ونقول الكرونيك كف اسبابه ايه؟ اشهر سبب للكف اللي بيطول الازمه. ده دكتور الكف بتاع الازمه بيجي شويه ويروح. يعني انت مش حضرت معايا ان في حاجه اسمها بيرزيستنت ازمه؟ السيفير بيرزيستنت ازمه عمره ما يبطل يكح طول ما هو عيان. يعني ممكن يكح شهر واثنين وثلاثه واربعه وبعدين انا هقعد اسكت طول الفتره وبعدين يبقى الازمه اشهر حاجه تخلي الطفل عنده كحه باستمرار. ماشي. والالرجيك راينايتس ازاي بتجيب كحه على طول؟ مش فاهمين. بوست نيزل ديسشارج. اي انسان عنده الرجيك راينايتس اول ما ينام كده يقول لك انا اول ما انام على ظهري والافرازات تنزل لورا ابتدي اكح نتيجه الاريتيشن اوف ذا لارنكس من الديسشارج اللي جاي بوست نيزل. اكتب جنب الرجيك راينايتس with post nasal irritant discharge. يبقى الازمه والالرجيك راينايتس اللي باللون الاحمر دول يا جماعه هم اشهر حاجه على الاطلاق. كم في المية من الاطفال؟ 10%. 10% من الاطفال الكحه اللي عندهم اللي بتطول تطلع كده. يعني وسط المدرسه لما تدخل تلاقي طفل ولا طفلين بيكح على طول اعرف هو يا ازمه يا الرجيك راينايتس. الباقي ده كله بقى هزار. يقول لك الطفل عنده ايه؟ عنده ريكارنت اسبيريشن فبيكح على طول. عنده بوست نيزل ديسشارج على طول بس مش بتاع ازمه يعني. عنده فورين بودي دخل وما طلعش. حاجات قليله قوي. اسبيريشن اوف جاستروسوفيجيال فلكس او اسبيريشن فورين بودي او بوست نيزل ديسشارج دي حاجات تخليني بكح على طول. بس جايه من فوق انا بحفظك خليك معايا وبعدين هنبص في الكلام. في انفكشن يدخل صدري وما يروحش. في اورجانيزم يدخل صدري ما يخرجش معروفين. التي بي والبرتصص. البرتصص بيعمل 100 داي كم والتي بي اقل حاجه خالص مع العلاج 6 شهور. لكن ممكن انا بكح نتيجه ان عندي فيري بيسيك سكريشن قاعده في الاير واي مش راضيه تخرج، وكل ما كحها مش راضيه تخرج، وكل ما كحها مش راضيه تخرج لان عندي فيري بيسيك سكريشن سيستيك فايبروزس او عندي السيليا مشدوده ايموتايل سيليا سندروم فالسكريشن فيري بيسيك. قولوا معايا تاني من الاول خالص. اشهر سببين على الاطلاق ازمه والرجيك راينايتس، الاثنين بحرف الاي. لو ما كتبتهمش لازم تنقص. ثم بعد كده حاجات نازله من فوق يا اسبيريشن يا فورين بودي يا بوست نيزل ديسشارج. ثم حاجات عامله انفكشن وبتطول. اشهر حاجتين بيعملوا انفكشن لفتره طويله تي بي والبرتصص. ثم اخيرا فيري فيسيد سكريشن سيستيك فايبروزس وايموتايل سيل. في اطفال بتكح لاسباب هايفه قوي. بابا بيدخن في البيت عنده اريتيشن من السموكينج. وفي طفل بيكح سيمبسيجينيك. فاكرين الاطفال اللي بيعملوا اللي بطنهم بتوجعهم؟ في طفل بيكح يلاقي بابا مامته يطلع عليه يقول بس كل يوم هبت واركف هكح حلقه طول الليل والنهار ويفضل الطفل يتعود على الكح. يبقى اول سببين هم اشهر سببين واخر سببين دول دلع. وفي النص حفظنا الاسبيريشنز نربطهم في بعض. يا اما انفكشنز نربطهم جنب بعض انا حطيتهم ورا بعض بالترتيب يمكن حتى ملون. وسيستيك فايبروزس والايموتايل سيل دول بيسيك سكريشن يا بنتي او ستاجنانت سكريشن. انا هسال سؤال. هو احنا لو جالنا السؤال ده في الامتحان هنكتبه نص صفحه؟ مش في ازمه ولا هنتكلم عن الكلينيكال بيكتشر اوف ازمه؟ هيستوري اند تايبس. اكتب جنب الازمه هيستوري اند تايبس. حد عارف الهيستوري؟ ريكارنت اتاكس اوف كاف وستريس وويزس ليها تريجر وليها ريليف. في فاميلي هيستوري وفي بريفيوس هيستوري. والتايبس مين يقول لي ايه انواعها؟
التايبس اللي بتقلل الام التايبس اللي بتقلل الام لا سيزونال وانترميتنت وبرزيستنت. انا مشفق عليكم، انا عارف تتلخبطوا. نشرح حاجه ثانيه. تسلمي لي. سطرين جنب التي بي نايت فيبر روز ويتس اند كرونيك بي سي دي اي اف. مين فاكرها؟ كرونيك بين كاف ديزني ديوريشن. اعمل لكم استنباط لكل حاجه. اشرح ايه كمان؟ سيستيك فايبروسس. واشرح سيستيك فايبروسس ده منين؟ الصفحه اللي فاتت. بس كده خلاص، مش عايز اكتر من كده. اوعى تسيب نفسك تضيع، اوعى تسيب ال 15 يبقوا 11. انا مجاوب كل حاجه. السنه اللي فاتت ناس قابلتني كتير والدفعه دي كان عندها مشكله انها ما بتعرفش تعبر عن نفسها. ما بيعرفش يعبر. هو مش مشكلته في ذكائه، هم على فكره المفروض نضيف جدا، بس كانت مشكلته ما بيعرفش يعبر. يقول يا دكتور انا كتبت كل الاسئله وجاوبتها، حتى السؤال الغريب اللي اسمه سيستيك فايبروزس جاوبته. كل الاسئله جاوبتها، بس انا جايب في الاخر درجه قليله جدا في الريتن. انا نقصت في الريتن 30 درجه. ازاي نقصت 30 درجه؟ لانك نقصت في 10 اسئله كل سؤال خدت فيه 12 من 15، لانك مش كاتب برزنتيشن كويس، مش منسق الصفحه كويس. وخلي بالكم لما اقول لكم في حصص مراجعه لازم تتحضر عشان تتعلم تجاوب ازاي في الامتحان. زمايلكم بتوع الترم الاول يتعلموها. فحضرتك هتضيع، هيعمل هو برزنتيشن حلو وانت وراه وحش تنقص. ده برزنتيشن برضه يا جماعه. النفع برزنتيشن. ده تاني. اول اتاك، ثاني اتاك، ثالث اتاك. بتبقى الام لسه مش واخده بالها. حد عارف السي اف تي ار؟ الكفتر ده. حد عارف السي اف تي ار؟ مفيش حاجه اسمها كده خالص، مفيش كفتر، ده اسمه سي اف تي ار. سيستيك فايبروزس ترانس ممبرين كوندكتنس ريجوليتور. يا نهار اسود. بص سيستيك فايبروزس ترانس ممبرين كوندكتنس، وبعدين الريجوليتور. شايفين ده سيل ممبرين بتاع كل الابيثيليوم. السيل ممبرين بتاع الابيثيليوم بيسكريت ولا لا؟ الميوكوزا بتاع الانتستين بتسكريت، البنكرياس بيسكريت، البايل داكت بيسكريت، البريست بيسكريت، السويت جلاند بتسكريت. ربنا حط على كل حاجه بتسكريت هذا البروتين الغريب جدا اللي اسمه سيستيك فايبروزس. اسم البروتين ده كده ترانس ممبرين لانه واقف على الممبرين. كوندكتنس ريجوليتور. ات ريجوليت ذا كوندكتنس اوف وات؟ نو، ده كلام البلدي. ات كنترول ذا كنترول اوف كلورايد. بيتحكم. انا سمعتها الكترولايتس والله. انا سمعتها. انا اسف، حقكم عليا. امسكوا نفسكم شويه، لسه بدري جدا. اللي ينفع بيمشي، بس اللي جاي اهم كتير. ده السليم. اوعى حد يفتكر ان البروتين ده عشان اسمه سيستيك فايبروزس هو المريض. لا، احنا اكتشفناه بعد ما شخصنا المرض، فسمينا البروتين السليم سيستيك فايبروزس ترانس ممبرين كوندكتنس ريجوليتور ذات كنترول الريليز اوف ايه؟ كلورايد. بينما بص ده البايظ اللي ما بيعرفش يطلع مين؟ الكلورايد. يقوم يخلي الكلورايد هنا. طب ما الكلورايد لو ما طلعش مش هيطلع معاه الصوديوم، ولو ما طلعش صوديوم ما يطلعش ميه، تقوم الميوكس يبقى فيري فيسد، يلزق على السيرفس من بره، على السيرفس اوف ذا الفيولاي من جوه تلزق. فيسد سكريشن جوه البنكرياس. السكريشن تلزق جوه البنكرياس تعمل سيست وتنديوس حواليها، فبقى اسمه المرض سيستيك فايبروزس، لانه ريتنشن سيست بتنديوس حواليها فايبروزس، بالذات في البنكرياس والليفر. بالذات في البنكرياس والليفر، اصل السكريشن اللي هنا فيري ايريتنت، فيها كبر وهنا فيها بنكرياتيك انزيمز، فبتبقى سيست ويز فايبروزس وتسمى المرض سيستيك فايبروزس. عشان كده دكتور، يبقى احنا كده فهمنا ان السيستيك فايبروزس عباره عن مرض فيه السيستيك فايبروزس ترانس ممبرين كوندكتنس ريجوليتور، بيجي بجواز القرايب يعطل البروتين ده، يعطل خروج الكلورايد، يعمل فيري فيسد سكريشن، ومع ذلك بيخلي العرق مالح ولا مسكر؟ مسكر. العرق مالح جدا.
العرق مالح جدا. طبعا انتوا ان شاء الله فاهمين الكلام ده بس هقوله تاني. ليه الاطفال دول بيبقى العرق بتاعهم مملح قوي؟ هنشرح عشان العرق عشان العرق ايه؟ سلبي يشيل حاضر انا حاسس ان في خير مش ميه، الميه محبوسه جوه عشان الصوديوم جوه. بس انا واضح ان انا محتاج امسك البنكرياس اتكلم عنه، ومحتاج اتكلم عن الليفر وعن اللنج. اشمعنى؟ دول اكتر حاجات السكريشن فيها مهمه. يلا نمسك واحد. البنكرياس السكريشن بتاعته مش هتنزل، فالبيبي بيتولد مش عارف يعمل ستول، لانه السكريشن اوف ذا بنكرياس بتخلي الميكونيوم هنا، الميكونيوم يقف في بطن الطفل يبقى ناشف. البنكرياس كان بيليكوفاي، فيبقى يحصل له ميكونيوم باراليسيس اوف ذا انتستين، اسمها ميكونيوم اليس. وعلى مدار سنين عمره بيهضم ولا ما بيهضمش؟ فيجي له فيلير تو ايه؟ تو ثرايف. بس البنكرياس بيحصل فيه سيست ولا لا؟ فلما يوصل لمرحله البلوغ يجي له مرض اسمه دايابيتس، نتيجه ان السيست اوف ذا بنكرياس قتلت البيتا سيلز اللي حواليها. نقول تاني، لحظه الولاده يعرف يعمل ستول، فيجي له ايه؟ ميكونيوم اليس. وهو بيكبر هيهضم كويس، فيجي له فيلير تو ثرايف، وفي الاخر البنكرياس نفسه يموت، فيجي له ايه؟ دايابيتس. يبقى ده دايابيتس اوف سيستيك فايبروز. قصه ثانيه، تفتكروا البيبي ده يعرف ينزل بايل ولا فيسد؟ يقوم يجي له كوليس. طب الكوليستيزس لما يتحبس في الطفل يعمل له ايه في الليفر؟ هيباتايتس، والهيباتايتس ده يوصل في الاخر الى سيروزس والليفر سيل فيلير. قولوا تاني معايا. اول حاجه البيبي ده ما بيعرفش ينزل ايه؟ بايل، يقوم يحصل له كوليستيزس وهو انفنت من اسباب النيونيتال كوليستيزس. طب ما الكوليستيزس اوتوماتيك مع التشايلد دول تعمل ايه؟ كورونيك هيباتايتس، والكورونيك هيباتايتس تعمل ليفر سيل فيلير وسيروزس. هتحطوا 3 عناوين وتكتب القصه بتاعتك تعيش الستوري. تعالوا لللنج. تفتكر اللنج تقدر تطلع سكريشن؟ السكريشن تتحبس تلقط ايه؟ يقوم يجي له ريكارنت شيست انفكشن. الريكارنت شيست انفكشن تبوظ البرونكاي، تعمل برونكيكتس. البرونكيكتس تاخد اللنج كلها، يوصل للريسبيراتوري فيلير في الاخر والنيموسيتس. قولوا تاني، السكريشن تتحبس يحصل ايه؟ انفكشن. الانفكشن يستمر في التشايلد يعمل ايه؟ برونكيكتس، والبرونكيكتس تاكل اللنج كلها، ريسبيراتوري فيلير. العيال دي عندها فيسد سكريشن حتى في النوز، يعني النوز بتاعتهم والساينسز مليانه سكريشن فيسد، يجي لهم ساينسايتس ولا لا؟ طب لو ولد يخلف ولا ما يخلفش؟ ليش؟ عنده فيري فيسد سيمن ولا سبيرم يقدر يتحرك، السبيرم يموت في مكانه. فالعيال دي كمان عندها ايه؟ انفيرتيلتي. عشان كده في حاجتين زياده حطيتهم لكم في الجدول. خدتوا بالكم انا عامله جدول بس مش عايزه في الامتحان جدول. انا عايز عنوان اسمه بانكرياس وتحتيه 3 مراحل. عنوان اسمه ليفر وتحتيه 3 مراحل. عنوان اسمه لانج وتحتيه 3 مراحل. وما تنساش في الاخر ان العيال دي عندها ساينسايتس وانفيرتيلتي. لما السيست في البنكرياس كبرت قوي داست على البيتا سيلز قتلتها. مين مش فاهم؟ لما السيست في البنكرياس كبرت قوي داست على البيتا سيلز قتلتها. طيب ليكوا والاساتذه عشان برضه لو لقيت حد مش فاهم تشرح ازاي انسان ما بيطلعش كلورايد ولا بيطلع ملح يقوم يبقى الاختبار بتاعه ان الولد ده مملح. طب انتوا عارفين المرض ده بيتسمى في امريكا ذا ديزيز اوف سولتي كيس. ذا ديزيز اوف سولتي كيس. الام بتبوس ابنها تلاقيه مملح. ما هو انا قلت لكم في انجلترا بيبوسوا 100 مره في اليوم، بيبوسوا الطفل 100 مره في اليوم. فاكرين لما قلت لكم الحكايه دي؟ فتقول لي يا دكتور انا بدخله ياخد شاور ويطلع ابوسه ليه برضه لسه مملح. الولد ده جلده كله مالح، طعمه مالح. الاستفزاز يا جدعان ركزوا. تخيلوا ده اليومن بتاع العرق، انبوبه العرق. سويت دكت اهي، العرق طالع اهو. انا هاخد الحته دي كبرتها. ده الانترستيشن وده اليومن بتاع العرق. العرق ماشي كده يا جماعه. العرق فيه ايه؟ صوديوم كلورايد. السيستيك فايبروزس ترانس ممبرين كوندكتورز متركب مقلوب، يعني يدخل الكلورايد للجسم تاني ويسيب الميه هي اللي تطلع. الله، يعني العجوات ده بتحرق ميه وملح قد بعض زي الصلايم، بس احنا مش عايزين نفقد الملح بتاعنا، نقوم نرجعه للجسم بسيستيك فايبروزس ترانس ممبرين كوندكتورز ريجوليتور. اذا هو متركب هنا مقلوب
بيدخل الملح على الجسم ولا على بره؟ طب ايه رايكم لو هو عطلان؟ الملح ايه؟ ما يدخلش، يقوم يطلع بره ولا ما يطلعش بره؟ يقوم يطلع بره، والولد ده يدخل ويفقد منه كميه كلورايد وكميه صوديوم كتيره جدا وتلاقي جسمه عرقان ملح. مش فاهم، نقول تاني. ده جسمي والعرق اهو. المفروض ربنا خلق لنا العرق ماشي فيه ميه وملح، والملح يرجع جسمنا بالسيستيك فايبروزس. الريسبتور ده بيرجع الكلورايد والملح يدخل وراه، الكلورايد والملح يدخل وراه. رجعت الجسم ايه؟ الكلورايد والصوديوم. ومين اللي كمل بس؟ الميه. الكلام ده بيحصل في قرب ما الضغط. طب ليه ربنا حط الكلام ده هنا؟ شوف الابداع. قال لك لو الكلام ده كان حصل بدري كان ادى فرصه للميه تخش وراه، فخلى الكلام ده في الطرف خالص بحيث دول يدخلوا ودي الميه تطلع بره على طول. لو انا عندي البتاع ده اللي بيرجع الكلورايد عطلان، الكلورايد مش هيرجع جسمي، يقوم طالع هنا كده والملح طالع هنا كده، ينشفوا. ما هو الميه هتنشف، يفضل على جسمي الملح. هبقى مملح ولا مش مملح؟ عشان كده التست اللي شخص المرض ده اسمه سويت كلورايد تيست. قيس الكلورايد في العرق تلاقيه زياده، عشان السيستيك فايبروزس ترانسممبرين كوندكتنس ما يرجعوش. يفهموها لان في سنه سته بيقول لك ما نعرفش ليه. ماشي؟ فعشان تعرف تقول له ايه. ده في السكين. الريسبتور محطوط بالعكس في السكين. في البنكرياس بقى الميكانيزم ازاي؟ يا نهار اسود، يا نهار اسود اهو. هو كل زيت ده يعني انا بقى البنكرياس بحتاج ان الكلورايد اهو. البنكرياس اهو، وده اليومن بتاع البنكرياس يا ابني. الكلورايد ما بيطلعش في السكريشن، تقوم السكريشن ما يطلعلهاش لا كلورايد ولا صوديوم ولا ميه، فتبقى ناشفه. سكريشن ناشفه تلزق في مكانها، ما تمشيش بعيد، تعمل ميوكاس بلاج هنا. فاهمني كده؟ الريسبتور محطوط كده، لكن الريسبتور في الغدد العرقيه محطوط بالعكس. اوفر الكلام ده عليكم؟ اوفر؟ مش قادرين تفهموه؟ بس انا ما اعرفش ان انا عندي حاجه كده بلاش شرح. لازم تفهم ليه الانسان ده عنده الكلورايد قليل في السكريشن والكلورايد زياده فين؟ في العرق. تاني، الولد ده عنده سكريشن فيها ملح وكلورايد ايه؟ الا مين؟ العرق. عنده ايه في العرق؟ كلورايد زياده. نمسك بقى الدرس نقراه من اوله. من اول صفحه. It is autosomal recessive mutation of the gene of cystic fibrosis transmembrane conductance regulation. Abnormal ion transport، يعني بيحصل خلل في الترانسبورت في ايون. اكتب بين قوسين كلورايد. اكتب بين قوسين كلورايد. يقوم يعمل فيري فيسيد سكريشن ويخلي زياده في الملح والكلورايد في العرق. اظن فهمنا ليه الكلورايد بالذات في العرق زياده. انتوا هتتكلموا عن كام اورجان؟ البنكرياس والليفر ومين؟ واللنج. هنتكلم عليهم على كام مرحله؟ مين يقول لي اسامي المرحله؟ انفانسي، تشايلد هود، ادوليسنت. وربنا يكرمك افتكر بقى اي حاجه جنبهم. البنكرياس في الانفانسي ميكونيوم الياس، في التشايلد هود فيلير دوسترايد، في الادوليسنس دايابيتس. مين يقول لي الليفر؟ كوليستيزيس، هيباتايتس، سيروزس. طب اللنج؟ انفكشن برونكيتس، ريسبيراتوري فيلير. ممكن نكتب على النيزل ساينوسايتس، وممكن نكتب على الانفيرتيلتي، وممكن نطنشه. لكن تعالى بقى للانفستيجيشن تحت. اول حاجه السيركولرايد تيست، سويتنج. انا فاكر مره كان حبوا يعملوا تيست ده في الريش، والله ما ناسيها قوي. قال لك هاتوا كيس وربطوه على ايدين الواد وخلوا الواد يقعد يجري في الاسم. والله ده اللي حصل. ربطوا ايدين الواد في اكياس بلاستيك من هنا كده وقعدوا يجروه في الاسم. وقع الاكياس اتخرق، العرق راح. مفيش كده في العالم كله. العالم كله ما بيعملش كده. نقعد نجري الطفل في الطرقه بتاعه الاسم، والولد يا عيني وقع اتكعبل والكيس اتقطع وايديه طلعت بره والعرق راح، ومفيش حاجه اسمها كده. امال بره بيعملوا ايه؟ بره في جهاز زي الكاف كده بيتوصل عليه كهرباء، بيدخل ماده اسمها بايلوكاربين جوه الجلد، بتنديوس السويتنج بكميه كبيره، ونفس الكاف دي بتجمع العرق. في دقيقتين تكون عامل التست. انا حاطط لك صوره الطفل وهو بيعمل التست. جهاز بسيط خالص، الكترود عليه فلتر بيبر. الفلتر بيبر تضخ بايلوكاربين تقوم تتملي عرق. احنا هنا بنجرب الاطفال في الطرق. بسرعه بقى يا جماعه، الواد عنده فيسيد سكريشن في اللنج، اديله ميوكوليتيك ونيبولايزر ومضاد حيوي عشان ما يجيلوش تشيست انفكشن. خليك معايا، عنده بنكرياس ما بيهضمش، ما تديله انت خلاصه بنكرياس من بره.
اديله اكسوكراين بنكرياس تابلتس. في كده ايه يا جماعه في ايه الغريب في كده؟ احنا لسه بادئين الحصه. حد يحل المشكله دي، حد يحل المشكله دي، المشكله دي حد يحلها. ما بيقدرش فيليا تسرايب. اديله اللبن اللي انا شرحته اول السنه اللي اسمه بري دايجستد ميلك، اللي هو مش محتاج لا بنكرياس ولا محتاج ليفر وينفع في الكوليستيزس. الولد ده ما ينفعش يعيش من غير بري دايجستد ميلك طول عمره، ولما يحب ياكل أول سنتين هيفضل يطلع في العمر، هيفضل يطلع في العمر. لما يحب ياكل اهو اديله اكسوكراين بنكرياس تابلتس، يعني خلاصه الانزيمز بتاعت البنكرياس ان ذا فورم اوف تابلتس. التابلتس دي بتبقى كوتد، ما بتشتغلش الا في الانتستين، لانها لو اشتغلت في الاستومك تدمرها. تمام كده؟ واخيرا الراجل ده بيحتاج طبعا يجي له سيروز في الليفر، لازم نعمل له ليفر ترانسبلانتيشن، ويبقى كده خلصنا الموضوع في الغايه الانميه. هو موضوع السيستم فايبروس. ده كلاس ايه؟ بندي مضاد حيوي يشتغل. يا جماعه اسمعوني، عارفين النيبولايزر؟ ايه رايكم لو انا حطيت في النيبولايزر ده مضاد حيوي يقوم ينزل اللنج، تفضل اللنج مدهونه بانتي بايوتيك دايما جوه السكريشن، اسمه توبرامايسين، بيتاخد انهاليشن. بيستعمل ازاي؟ انهاليشن. ايه؟ السيست اللي في البنكرياس بسيبها او هعمل فيها ايه؟ لا رشلت ايه يا راجل؟ لا حواليها فايبروزس يا راجل، حواليها فايبروزس. البرامايسين ده ايه؟ مضاد حيوي بيتاخد انهاليشن عشان يعقم السكريشن اللي جوه اللنج دي. مش اللنج جواها سكريشن؟ يا سلام لو عرفت احط جوه السكريشن دي انتي بايوتيك يعقمها، اسمه توبرامايسين، بيتاخد جوه اللنج يوصل للالفيولاي، يستيرايز الالفيولاي اللي عرضه فور انفكشن. دلوقتي احنا عندنا يا جماعه ريست لمده 10 دقائق، في ورقه هتستلموه انتوا خارجين، هندخل بيه واحنا داخلين ان شاء الله. ورق مع كريم اتصور وجاهز دلوقتي، كل واحد يستلم نسخه من هذا الورق. ده ورق مهم جدا جدا، هنستعمله النهارده وبكره. تمام؟ مش كتير، اقل من ساعه ان شاء الله. كله هيستلم الورق وكله هيخرج بره القاعه بعد اذنكم. نستلم الورق ده مهم قوي يا جماعه.